جوا ايش هدول الجوا؟ ايه في جوا، هذا كله مليان جوا. جوا هدوك بدك تجربهم انت. وهذا والله نحن لازم نعطي لكل ولد نفتح له بسطة. ورجيني في شيء هون؟ لا. في هون كمان، في هدول ايه بس هدول عربيات. الشوموكو هدول. شو؟ الشوموكو ايش كان؟ لا بوشوكو، بوشوكو في. شو بوشوكو؟ بوشوكو نحن بنقول له. حطيهم حطيهم فوق. حبيبي شمال نفسه مع بعض، ما ضل شيء. في ما شاء الله. هاي كثير طيبة، في منها بالحليب في منها بالشوكولا. بتجنن. لا تجني دخيلك، انت وبعقلك ماني مسيطر عليك، تيجي بعقلك مش. فورت القهوة، فورت القهوة، كبوا القهوة من عماهم وقالوا الرزق اجاهم. كبت القهوة طلع، روحت الوجه تبع ما بدي. شكرا. ما عندك بدها. شو بك؟ ليه؟ لمعوا اسنانك؟ قالت لي هلكة هدي؟ هي شلتها وليه؟ يا الله جمع مفتوح على القهوة. هي جسمي مثل النار، الله كيف سخنان. بجوز هي حرارة الإيمان. يا ربي على شو ما شفيت من المستشفى. حرارة الإيمان. تفضلوا. ما بعرف كان يخطر لهم الكباري قال له والله والله جسمي قال له هي افتي له اياها فورا، هي حرارة الإيمان. كيلو سيد راسي كيلو ان شاء الله ريته الف صحة. هاي الساندويش طيبة. لك ايش بك كسرت المطبخ بفنجان القهوة؟ لك عم نطبخ. راحت الوش. رجع زيت لك اياها مي ولا حط لك معلقة بس. بتصير قهوة مسلوقة، ما بتصير مسلوقة. كل.